فقد جاءه أحد الصحابة وقال له: يا رسول الله، متى الساعة؟ متى الساعة؟ قال له: وقت تقوم الساعة. الرسول صلى الله عليه وسلم ما جاوبوش. قال: وماذا أعددت لها؟ انت تحوص على الساعة متى تجي، واش راك موجد لها؟ تعرف ضيف راه جايك، ما تسألش وقت يجي الضيف. شوف الضيف راه جاي ارسل لك برقية وقال لك بلي راني جاي، واعطالك الموعد بلي راه جاي. اذا انت واش تدير؟ انت تروح توجد. هو ما وجدش وراه يسأل على الضيف. الضيف غدو يجي يطرطب الباب يلقاك بيديك مربع يديك ما درت حتى شيء. فهمنا؟ الساعة جاية، ولكن المهم هو ماذا أعددنا لهذه الساعة. هذا هو المهم. وإلا هي جاية، إلا ما جاتش اليوم تجي غدوة، وإلا ما جاتش غدوة تجي العام الجاي، وإلا ما جاتش تجي بعد سنين. وكما قال العلماء وبعضهم يجعلها حديث والله أعلم بصحته، على أنه من مات فقد قامت قيامته. اللي مات الساعة تاعو انتهت، يشوف كلش. ما تجي الروح تاعو تخرج يشوف مقامه في الجنة ولا في النار. ولاش تحوس نتاع الساعة وتخلص؟ كل واحد يموت الساعة نتاعو يشوفها. ما تجي الروح نتاعو تغرغر ويعرج بها إلى بارئها سبحانه وتعالى إلا ويرى مقامه سواء في الجنة وسواء في النار. ولذلك قلت لكم دائما ولا زلت أقول أن الميت إذا مات يعني يفتح عينيه ويفتح فمه هكذا ويشخص ببصره إلى السماء. لماذا؟ لأن العلماء لو تجمعهم كلهم ما يعرفوش عليه. بينما هو يا إخواني الكرام، لأن الروح تاعو لما تخرج يجوا الملائكة يدوها يتبعها ويحل فمه ينخلع. كما انت لما تحل فمك في حاجة وتنخلع تحل عينيك وفمك. علاش هو حل عينيه الميت وفمه؟ لأنه شاف الملائكة داو الروح تاعو. إذا كانت ملائكة تاع الرحمة، إذا كان هو مؤمن يجوا ملائكة الرحمة يجيبوا كفن، ماهوش كفن تاعك اللي تشري تاع الصوف هذا ولا تاع القطن، يجيبوا كفن من الجنة وحنوط من الجنة وطيب من الجنة. فهمنا كيف؟ ويجيبوا معاهم ملائكة تشيع. فهمنا كيف؟ يجيبوا معاهم ناس ملائكة كثيرين يتبعوا الركب تاع الجنازة الطيبة هذه ويخرجوها ويقولوا له: اخرجي ايتها الروح الطيبة من هذا الجسد الطيب الى رضا ورضوان والى رب غير غضبان. فهمنا كيف؟ يخرجوها كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: فتنسل من هذا الجسد الطيب كما تنسل القطرة من فم السقاء. كما تنزل هذيك القطرة الأخرانية كي تفرغ الكاس وتلقى القطرة الأخرانية تسيل غير بشوي ما تقرقبش. فهمنا كيف؟ هذه روح المؤمن. وبعدين يكفنوها ويحنطوها في حنوط من الجنة وريحان من الجنة وملائكة من الجنة، ثم يعرجون بها إلى ربها تبارك وتعالى. كلما مروا على أهل سماء يشيعونها أهل ذلك السماء ويدعون لها بالبركة، وهكذا ويرحمون عليها وعلى صاحبها حتى تلحق إلى الله تبارك وتعالى، إلى ملكوت الله تبارك وتعالى عنده في السماء الأعلى. فهمنا كيف؟ أما إذا كانت روح والعياذ بالله روح خبيثة، روح شريرة، يجيبوا لها مسوخ من النار وأكفان من النار وحنوط من النار، كلها والعياذ بالله وساخة في وساخة وعفن في عفن وقاذورات في قاذورات، ويقولون لها: اخرجي أيتها الروح الخبيثة، اخرجي من هذا الجسد الخبيث. ويسلونها يا إخواني الكرام كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كما يسل الحرير من الشوك أو من السدر. الحرير هذاك الخيوط اللي هي لينة جيدا، إذا دخلت وتشابكت في السدر أو في الشوك لا أحد يستطيع أن يسلها، وإنما تتناثر هنا وهناك. قال هكذا يسلوها. فهمنا كيف؟ والذي يريد أن يقرأ عنده صورة الحمد لله طويلة واسعة واضحة في القرآن، وهي: والنازعات غرقا فالناشطات نشطا. النازعات هي الملائكة التي تنزع أرواح الكفار والمشركين والمنافقين نزعا كما ينزع الحرير إذا دخل في الشوك أو في السدر.
والناشطات نشطة هي الملائكة النشيطة التي تنشط وتنزع روح المؤمن نزعا خفيفا لينا. فهمنا كيف؟ إذن أيها المؤمن الذي تسأل عن الساعة متى هي أو عن أشراطها، فما عليك إلا أن تبادر إلى الأعمال الصالحة بين يدي الساعة، فهي التي تنفعك يا أخي الكريم. أما أن تحفظ أحاديث أشراط الساعة فلا تنفعك في شيء. بينما الصحابة رضي الله تعالى عنهم في الذي كان لا يعرف أشراط الساعة وإنما يعمل للساعة. فهمنا كيف؟ موش المهم أن تعرف أشراط الساعة وأن تعرف متى الساعة، وإنما المهم أن تعمل لهذه الساعة لأنها آتية لا محالة، ولأن كل ميت يموت إلا وقد قامت قيامته، وسيرى موقفه ويسرى مكانته من الجنة أو النار مجرد ما تغرغر روحه ويحتضر لكي يلتقي بربه تبارك وتعالى سيرى مقامه. والمقام الثاني كذلك سيراه في القبر يا إخواني الكرام. والقبر يا إخواني الكرام كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أول منازل العبد. القبر هو أول منازل العبد، يعني هو الامتحان الأول، فإذا نجوت منه فقد نجوت، وإذا والعياذ بالله الإنسان قد تعثر به وسقط فما بقي من الأعمال أشد منه. فمن كيف؟ إذن أيها المؤمن فاعلم أن مصيرك ستلقاه قبل قيام الساعة العظمى، وأنه لما تغرغر روحك وتريد أن تلتقي بربها تبارك وتعالى سترى مقامك وسترى قيام ساعتك. وكذلك لما تدرج في القبر ويذهب عنك والأحباب والرفاق والمال والبنون سترى منزلتك وسترى مكانك إما في الجنة وإما في النار. إذن الخلاصة هو أن نبحث، أن نعمل، أن نجتهد ما دامت أرواحنا في أجسادنا قبل أن يأتينا الموت. وهنالك كما قال العلماء إذا جاء الموت فلا فوت. إذا جاء الموت خلاص ما فيش ربي أرجعوني نروح نخدم شوية ونجي، خلاص اللي خدم راه خدم. إذا نحن يا إخواني الكرام نعمل ولا نبحث عن أشراط الساعة. والساعة يا إخواني الكرام أمرها عند الله تبارك وتعالى لا أحد يعلمها، لا نبي مرسل ولا ملك مقرب، لا يعلمها إلا الله.